بسم الله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لماذا أكثر من يدخل النار من النساء؟ لقد ذكر القرطبي رحمه الله في كتابه تذكرة تعليقا حول قلة عدد الساكنين من جنة من النساء وكثرة أهل النار منهن فغاية. وإنما كان النساء أقل ساكن الجنة لما يغلب عليهن من الهوى والميل إلى عاجل سيرة الدنيا لنقصان عقولهن أن تنفذ بصائرهن إلى الأخرى فيضعفن عن عمل الآخرة والتأهب لها، ولميلهن إلى الدنيا والتزيين لها. ومع ذلك هي أقوى أسباب الدنيا التي تصرف الرجال عن الآخرة لما فيهن من الهوى والميل لهن، فأكثرهن معرضات من الآخرة بأنفسهن، صارفات عنها لغيرهن، سريعات انخداع لداعيهن من المعارضين عن الدين، وعسيرات في استجابة لمن يدعو إلى الآخرة وأعمالهن من المتقين. ومع ذلك ففيهن صالحات كثيرات يقمن حدود الله ويلتزمن شريعته ويدعن الله ورسوله ويدخل منهن الجنة خلق قصير، ففيهن من يسبق قصيرا من الرجال بإيمانهن وأعمالهن من الصالحات، فالكافرات والكافرون والمشركون والمشركات وكذلك المنافقون والمنافقات هم جميعا في النار. أما أهل التوحيد فإن الحديث الشريفة تشير إلى كثرة النساء منهن في النار. سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: يا معشر النساء تصدقنا فإني رأيتكن أكثر أهل النار. فقلنا: ولم ذلك يا رسول الله؟ قال: تكسرون اللعنة وتكفرون العشير. ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال في خطبة الكسوف: رأيت النار ورأيت أكثر أهل النساء. عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وقمت على باب النار فإذا عامة من دخلها الناس. وهذا لا يكون في عموم النساء المؤمنين، فإن من نساء المؤمنين لا يضيع عمل عامل من ذكر أو أنثى، وإن الصالحات من النساء أعد الله لهن أجرا عظيما. يقول الله تعالى: فاستجاب لهم ربهم إني لا أضيع عمل عامل منكن من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. وقد امتدح الله سبحانه وصالحات من النساء يقول: فالصالحات قانتات حافظات للغيب ما حفظه الله.